السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة حروب وخرائط، وعودة أخرى إلى الحرب الروسية الأوكرانية. وضمن هذه الحرب نتكلم عن جبهات دونيسك. تكلمنا يوم أمس عن جبهات دونيسك الجنوبية الغربية، والتي هي على مقربة من مقاطعة دنيبرو بتروفسك، وإضافة إلى مقاطعة زابوريجيا. يوم أمس حصلت تطورات لم نتطرق لها، وهي أن القوات الروسية تمكنت من السيطرة على مدينة بيسكي. أين تقع هذه المدينة، وما هي أهميتها، وما هي خطوات القوات الروسية المقبلة بعد أن سيطرت على هذه المنطقة؟ كل ذلك سنناقشه إن شاء الله خلال هذه الدقائق. أولا الخبر نأخذه عن موقع liveumap.com. هذا الموقع أعتبره أنا محايدا، وينقل تفاصيل ما يجري في أوكرانيا بحيادية ومن كافة الأطراف. وقد يلومنا بعض الأخوة المتابعون بأننا فقط لا نأخذ إلا من هذا الموقع. أنا أقول آخذ من أكثر من موقع، ولكن بعد أن نقارنها مع بعض المصادر الأخرى أو المواقع الإخبارية الأخرى نأخذ أحد هذه المصادر، ومن ضمنها هذا المصدر موقع liveumap.com. وكما قلنا هو موقع متابع لكافة النزاعات في كافة أنحاء العالم، وليست في أوكرانيا لكي يكون محايدا أو مساندا لأوكرانيا أو مساندا لروسيا. إذن هذا الموقع يقول أن هجمات للقوات الروسية تم صدها من قبل القوات الأوكرانية في منطقة كراسنوغوريفكا. وكراسنوغوريفكا هي تقع إلى الشمال الغربي من مدينة بيسكي، وهي التي تمكنت القوات الروسية من السيطرة عليها. أي معنى ذلك أن القوات الروسية سيطرت بالكامل على بيسكي وتوجهت باتجاه كراسنوغوريفكا. ويقول نفس المصدر أن الاشتباكات الآن على مقربة من بارفا مايسكا، ومدينة بارفا مايسكا تقع إلى شمال أو غرب مدينة بيسكي. وسنلاحظ ذلك من خلال الخرائط لكي نفهم أين وصلت القوات الروسية من أجل دفع القوات الأوكرانية عن محيط مدينة دونيسك. أولا هذه هي جبهة بيسكي، وهي التي تقع مباشرة إلى الغرب من مدينة دونيسك. هنا تقع مدينة دونيسك، وهنا منطقة بيسكي، والقوات الروسية الآن تتوجه نحو الغرب لكي تبعد القوات الأوكرانية بعيدا عن مركز مدينة دونيسك. هذه هي مدينة دونيسك، وهذه هي مدينة نوفا سيلكا التي ناقشناها يوم أمس، وقلنا أن القوات الروسية حاولت أن تسيطر على هذه القرية إلا أنها لم تتمكن من السيطرة عليها. وكانت التقدمات كما قلنا في جبهتين، في بيسكي ونوفا سيلكا، لكن التقدم الذي حصل يوم أمس هو في جبهة بيسكي. وكما يبدو نلاحظ أن هناك من مدينة دونيسك نحو بيسكي هناك طريق مهم جدا يتقدم نحو مدينة كراسنوغوريفكا. هذه هي المدينة المهمة والتي تؤدي، هناك طريق مباشرة يؤدي إلى مدينة دنيبرو، ودنيبرو هي عاصمة أو مركز مقاطعة دنيبرو بتروفسك. مثل ما ناقشنا أمس وقلنا أن الطريق من دونيسك ونحو شمال نوفاسيلكا يتوجه إلى زابوريجيا. إذن هناك في هذه الجبهة، جبهة غرب دونيسك، كما قلنا طريقين مهمين: الأول دونيسك نحو زابوريجيا، ودونيسك نحو دنيبرو، وطريق آخر من دونيسك شمالا نحو باخموت ونحو كراماتورسك. الآن القوات الروسية تحاول أن تقترب من دونيسك زابوريجيا من الناحية الجنوبية من منطقة نوفاسيلكا، إلا أنها لم تتمكن من التقدم، ولكن هناك تقدم نحو بيسكي من أجل الوصول إلى كراسنوغوريفكا، وبعد ذلك تصل إلى الحدود الإدارية لمقاطعة دونيسك مع مقاطعة دنيبرو بتروفسك. هذه هي مدينة دونيسك وجبهاتها الغربية. ونلاحظ تحشد القوات الأوكرانية إضافة إلى القوات الروسية. هناك أكثر من 6 ألوية إلى 7 ألوية تدافع بها القوات الأوكرانية غرب مدينة دونيسك. لواء مشاة خفيف إلى الشمال، شمال أفيديفكا، وهناك لواء منقول جوا، ولواء أيضا من القوات الخاصة، ولواء مشاة ميكانيكي إضافة إلى كتيبة مشاة أيضا معه.
وأيضا لواء مشاة آلي آخر على طريق دونيتسك تجاه زابورجيا، وأيضا لواء مشاة آخر مشاة ميكانيكا، أي 3 ألوية، أي فرقة آلية بالكامل تدافع غرب مدينة دونيتسك، إضافة إلى فرقة أخرى من 3 ألوية مشاة ولواء مشاة آلي في شمال مدينة دونيتسك. إذن أكثر من فرقتين تدافع غرب مدينة دونيتسك، وهذا هو السبب الذي يجعل القوات الروسية تتقدم بشكل بطيء جدا تجاه هاتين الجبهتين في شمال وغرب مدينة دونيتسك، لأن كما قلنا أن القوات الروسية تهاجم بمستوى فوج تكتيكي أو كتيبة تكتيكية، بينما القوات المدافعة بمستوى لواء وأكثر. ولم المفترض أن 3 أفواج تهاجم هذه المنطقة، أي أن كل لواء مشاة يفترض أن يهاجمه 3 ألوية مشاة، ولكن القوات الروسية تهاجم بكتيبة واحدة، وهذا هو السبب الذي يجعل القوات الروسية تتقدم بشكل بطيء جدا في جبهة غرب مدينة دونيتسك. ماذا حصل في هذه الجبهة؟ في الأسابيع الماضية كان محاولات للقوات الروسية التقدم نحو أفيديفكا أو شمال أفيديفكا من أجل إحاطتها، لأن هناك دفاعات قوية جدا واستحكامات دفاعية في هذه المنطقة. اليوم أو يوم أمس تحديدا تمكنت القوات الروسية من السيطرة على مدينة بيسكي بعد أن كانت السيطرة عليها مناصفة، وكما نرى باللون الأحمر والأزرق أي أنها كانت مناصفة بين القوات الروسية والقوات الأوكرانية، إلا أن يوم أمس القوات الروسية تمكنت من السيطرة على كامل بيسكي والتقدم نحو قرية بارفا مايسكا. وهذا التقدم الذي حصل يوم أمس، وبذلك أصبحت الآن مدينة بيسكي بالكامل تحت سيطرة القوات الروسية، وبذلك أيضا تدفع القوات الأوكرانية بعيدا عن مركز مدينة دونيتسك. من المؤكد أن الخطوة المقبلة للقوات الروسية أنها سوف تسيطر على أفيديفكا من أجل أن تدفع القوات الأوكرانية بالكامل عن مدينة دونيتسك، ومن الممكن أن تكون خطوته المقبلة هو التقدم نحو محطة السكة الحديدية التي تقع إلى الشمال الغربي من مدينة أفيديفكا. إذن هذه هي خطة القوات الروسية أو نوايا القوات الروسية في جبهات شمال دونيتسك أو غربها، وهذه الخطط كلها تقع ضمن خطة أكبر استراتيجية بعيدة المدى، هي السيطرة على كامل مقاطعة دونيتسك والوصول إلى الحدود الإدارية. هذه هي الحدود الإدارية ما بين مقاطعة دونيتسك ومقاطعة دنيبروبتروفسك وأيضا مقاطعة زابوريجيا. وقد تكون الخطوة المقبلة للقوات الروسية بعد أن سيطرت على بيسكي أن تتقدم شمالا نحو كراموغورسكا أو كرانسوغورسكا والوصول إلى الحدود الإدارية، وكذلك في المناطق الأخرى من الجنوب من نوفاسيلكا ومن أفيديفكا، وبذلك تصل إلى الحدود الإدارية. وهذا قد يتطلب أكثر من أسبوع أو عدة أسابيع، واحتمال خلال الشهرين المقبلين تتمكن القوات الروسية من الوصول إلى الحدود الإدارية لمقاطعة دونيتسك مع دنيبروبتروفسك. أما بالنسبة للشمال من الممكن أن تتقدم شمالا نحو مدينة باخموت، وبذلك تسيطر على نسبة كبيرة جدا من مقاطعة دونيتسك. هل ستتمكن القوات الروسية من السيطرة على المناطق الغربية من دونيتسك؟ أنا أقول نعم، ولكن بعد قتال عنيف قد يستمر لأسابيع أو شهر أو شهرين كأكثر تقدير، يمكن للقوات الروسية أن تسيطر من خلاله على هذه المنطقة الغربية من مقاطعة دونيتسك. نأمل أن نكون قد أوصلنا لكم فكرة مبسطة عما يدور من قتال في جبهات دونيتسك الغربية. في الختام لا تنسوا دعمكم للقناة من أجل أن يصلكم كل ما هو جديد في الحرب الروسية الأوكرانية من خلال قناة حروب وخرائط. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.